عز وجل يلطف بيك من حيث لا تشعر أنت. في يوم من الأيام سنة 76 في الصين غزت كلاب أجلكم الله شرسة برية مدينة، دخلت بأعداد هائلة. اسمعني، أهل المدينة قعدوا الصبح لقوا الساحات، لقوا الشوارع، لقوا كلاب الطب للبيوت وكلاب همجية بربرية شرسة تؤذي. ضجروا. الدولة اتخذت إجراء أنه تخلي المدينة بسبب هذه الهجمة من قبل الكلاب، ما عندهم حل إلا يخلون المدينة. أهل المدينة الساعة ذي تتمنوا لو أن الأرض تنشق فتبتلع تلك الكلاب، وبالفعل بعد مدة قصيرة حصل في الصين أكبر زلزال شهد التاريخ، زلزال تشانغان، أكبر زلزال. أنقذت حياة 90,000 إنسان بسبب من؟ بسبب الكلاب. الله عز وجل جعل الكلاب أداة لتنبه الناس، لتنبه المجتمع. أحيانا للضوج من الشوف زواج ما تم، ما صار، للضوج من الشوف طلاق حصل والله عز وجل أبعد عنك إنسان سيء، للضوج من تشوف مرض، للضوج من تشوف بلاء ينزل. هذا البلاء يقيك لكنك لا تعلم. الله عز وجل يقيك لكن بصورة غير مباشرة.